يا علي ابو الحسن. مستمرين، حياكم الله، مستمرين، واتمنى من عندكم تدعمونا لاجل العوائل الفقراء والناس المحتاجه. فريق انقاذ الفقراء من كربلاء، اخوكم حسين ابو شمر، لاجل الناس المحتاجه. هنياله الفاعل الخير، الف هنياله. يا علي مدد، اللهم صل على محمد وال محمد. يا علي يا ابو الحسن، مستمرين ان شاء الله لاجل الناس، لاجل العوائل الفقراء. هنيئا لكم، هنيئا لاهل الغيرة واهل الرحمه. يا علي، مستمرين ان شاء الله لاجل العوائل الفقراء ولاجل الناس المحتاجه. يا علي مدد، يا ابو الحسن، يا علي، هنيالك يا فاعل الخير، الف هنيالك. صل على محمد وال محمد. رحم الله على امواتكم، رحم الله على امواتكم بهذا اليوم. وهاي مستمر، اخوكم حسين ابو شنب من كربلاء المقدسه، فريق انقاذ الفقراء.